بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنبدأ نشرح الدرس الأول للصف الأول الإعدادي، بيتكلم على القوى والأسس. إيه هي القوى والأسس دي؟ كنا خدنا في سنة 6 اللي هي الصورة الأسية. الصورة الأسية دي إن أنا بكتب الأساس عندي، وهنا بنكتب الأس. طيب الصورة الأسية دي نعملها ليه؟ اللي هي بتيجي عن طريق الضرب المتكرر. طب الضرب المتكرر زي إيه؟ زي مثلا ما أجي أقولك 2 في 2 في 2. هنا الاتنين دي اتضربت في نفسها 3 مرات، فكده هيبقى باخد الأساس اللي هو الاتنين، وبشوف عدد مرات التكرار بتاعت الاتنين اتكررت كام مرة؟ الاتنين اتكررت 3 مرات، فيبقى 2 أس 3. طيب لو جه لي مثلا 7 في 7 في 7، هنا كده الأساس عندي كام؟ الأساس عندي 7، فهاخد الأساس اللي هو السبعة دي اتكررت كام مرة؟ اتكررت 3 مرات، فيبقى 7 أس 3. هنا نفس الكلام، -2 في -2 في -2 في -2. -2 اتكررت 5 مرات، فهيبقى -2 أس كام؟ أس 5. ولازم احط أقواس، وهنعرف بعدين ليه لازم احط أقواس. طيب هنا عندي أساسين، الأساس هنا 3 وعندي الأساس هنا ايه؟ طيب هحط ايه؟ هحل دي لوحدها ودي لوحدها. هاخد ال3 مرة اهي، اتكررت كام مرة؟ ال3 اتكررت مرتين، فيبقى 3 أس 2. الايه نفس الكلام، هيبقى ايه؟ اتكررت كام مرة؟ الايه دي اتكررت 3 مرات، فيبقى A أس 3. طيب هنا برضو نفس الكلام، عندي 5/9 وسالب إكس. هاخد ال5/9 برضو واشوف عدد مرات التكرار بتاعتها. 5/9 دي اتكررت كام مرة؟ اتكررت 3 مرات، فهيبقى 5/9 كل أس 3. طيب والسالب إكس، سالب إكس اتكررت كام مرة؟ سالب إكس اتكررت ادي مرة 2 3 4، يبقى سالب إكس أس 4. نخش على الفكرة التانية. طيب هنا بيقول لي أوجد قيمة كل مما يأتي. عايز أجيب الناتج بقى أنا 2 أس 3. 2 أس 3 دي أجيب الناتج بتاعها إزاي؟ الاتنين هنا أس 3، معناها إن الاتنين اتضربت في نفسها 3 مرات، اللي احنا لسه عاملينها تبقى 2 في 2 في 2. 2 في 2 ب4. طيب هضرب بقى ال4 في الاتنين الأخيرة دي، هيبقى 2 في 4 يساوي كام؟ يساوي 8. -3 أس 4، معناها -3 اتضربت في نفسها 4 مرات، هيبقى -3 في -3 في -3 في -3. -3 هنا اتضربت 4 مرات، هنضرب أول الاتنين دول مثلا في بعض، هيبقى -3 في -3 سالب في سالب بموجب، و3 في 3 ب9. هنضرب برضو الاتنين دول في بعض، سالب في سالب بموجب، ويبقى 3 في 3 برضو 9. هنضرب 9 في 9 ب1 و8. هنا نفس الكلام، -1 على 2 الكل أس 5. هنضرب -1 على 2 في نفسها 5 مرات، فيبقى -1 على 2 في -1 على 2 في -1 على 2 في -1 على 2 5 مرات. لما نيجي نضرب هنا هنضرب البسط في بعضه والمقام في بعضه. اول حاجه تعالى نشوف الاشارات، سالب في سالب بموجب، وهنا برضو سالب في سالب بموجب. اخر واحده بقى سالب، في حاجه تضرب فيها؟ لا، فهنزل سالب زي ما هي. وبعد كده نضرب البسط في بعض، 1 في 1 في 1، الواحد مش هيأثر، فهتبقى 1 زي ما هي. تعالى نضرب المقامات كده، 2 في 2 ب4، 2 في 4 ب8، 2 في 8 ب16، 2 في 16 ب32، يبقى -1 على 32. في طريقة أسهل، إن أنا لو عرفت عن طريق الأس هو زوجي ولا فردي، هعرف الإشارة إيه اللي هيحصل فيها، أو الناتج هيطلع لي بالموجب ولا بالسالب. يعني إيه أس فردي أو زوجي؟ إحنا خدنا إيه هي الأعداد الفردية والأعداد الزوجية. الأعداد الفردية قلنا هي 1 و3 و5 و7 و9، وأي رقم أحده يبدأ بيهم. والأعداد الزوجية قلنا هي الأعداد اللي بتبدأ بصفر، 2 4 6 8، وأي رقم أحده يبدأ بيهم. طيب لو الأس زوجي، إيه اللي هيحصل؟ الأس الزوجي ده بيشيل السالب، هنشيل
السالب. طيب لو الأس فردي ايه اللي يحصل؟ لو الأس فردي هنا هننزل السالب. يعني ايه يا مستر؟ تعال نشوف في المثال اللي جاي ده واحنا نفهم اكتر. تعال نشوف بيقول لي هنا في المثال، بيقول لي اوجد في ابسط صورة كل مما يأتي. سالب 5 أس 3. أول حاجة هعملها هي أبص على الأس هنا زوجي ولا فردي؟ الأس هنا فردي، قلنا لو الأس فردي هننزل السالب زي ما هو. طيب وهنجيب ناتج 5 أس 3. 5 أس 3 دي معناها 5 في 5 في 5، أو ممكن أطلع الناتج بالإيه؟ بالآلة. طب إزاي بكتبها على الآلة؟ أول حاجة بكتب الأساس بتاعي اللي هو ال5. أس كام ال5 دي؟ أس 3. طب بكتب الأس منين؟ باجي هنا على علامة الإكس دي وهي فوقيها علامة المربع إن هو عايز يكتب لي هنا الأس، وبكتب الأس اللي أنا عايزه، مثلا أس 2 أس 3 زي ما أنا عايز. أس 3 يساوي 5 أس 3 طلعت لي بكام؟ ب125. يبقى الناتج هيطلع لي سالب 125. طيب سالب 5 أس 2. هنا أول حاجة اللي ببص على الأس، برضو الأس هنا زوجي ولا فردي؟ الأس ده زوجي. طب ايه اللي هيحصل طالما الأس هنا زوجي؟ الأس الزوجي هيشيل السالب، فهتبقى 5 أس 2. 5 أس 2 دي معناها 5 في 5. 5 في 5 اللي هي يساوي 25. طيب هنا سالب 5 أس 2، هنا نفس الكلام، بس في هنا ايه الفرق ما بين دي وما بين دي؟ الفرق ما بينهم هنا الأقواس. طب ايه اللي يعمل لي الأقواس دي؟ الأقواس هنا دي معناها ان الأس هنا على القوس كله، فمعناها الأس ده على السالب برضو على الإشارة. لكن الأس 2 دي معناها ان هي على ال5 بس مش مع السالب، فهنا الأس 2 ده الزوج ده اهو ما يشيلش السالب. ليه؟ عشان ما فيش أقواس. لو هي جوه الأقواس كنا شلناها، فهنا السالب هيفضل زي ما هو. واجيب 5 أس 2. 5 أس 2 قلنا 25. تعال نشوف المثال اللي بعده. بيقول لي إذا كانت A يساوي 3 و B يساوي -1 و C يساوي 2، أوجد القيمة العددية لكل مما يأتي. عايز أجيب A أس 2 زائد C أس 2. كنا خدناها في الترم الأول دي برضو. هشيل ال A وأحط القيمة بتاعتها. ال A بكام؟ ال A ب3، فهتبقى 3 أس 2 زي ما هي، زائد هنعمل نفس الكلام في C. هشيل السي وأحط القيمة بتاعتها اللي هي كام؟ 2، فهحط 2 أس كام ال2 دي؟ أس 3. هطلع الناتج بتاع دي والناتج بتاع دي ونجمعه. 3 أس 2 معناها ايه؟ 3 أس 2 قلنا 3 في 3 اللي هي 9، زائد 2 أس 3. 2 أس 3 بكام؟ 2 في 2 يدينا 8، يساوي، واطلع الناتج 8 زائد 9 17. تعال نشوف المثال اللي بعده. بيقول لي هات لي A أس 2 ناقص 2 AB. هنعمل نفس الكلام. ال A بكام؟ ال A ب3، فهتبقى 3 أس 2 ناقص 2 تفضل زي ما هي. في بينهم هنا علامة؟ لا، قلنا طالما مفيش ما بينهم علامة نحط علامة ايه؟ في ال A اللي قلنا ب3، في ال B اللي هي -1. ممكن اطلع الناتج بدماغي او على الآلة، مفيش مشكلة. فهنطلع الناتج كده بدماغنا. 3 أس 2. 3 أس 2 دي ب9. تاني حاجة هنروح جايين عاملين الضرب. طيب تعالى نضرب كده. -2 في 3 سالب في موجب بسالب، و2 في 3 اللي هي ب6، يبقى -6. هناخد السالب 6 نضربها في الواحد. سالب في سالب بموجب، و6 في 1 ب6، هيبقى 9 زائد 6 يساوي 15. A ناقص B كل أس C. ال A اللي هي بكام؟ ال A اللي هي ب3 ناقص ال B ب1، الكل أس C اللي هي 2، ونطلع الناتج. أول حاجة قلنا سالب في سالب بإيه؟ تتحول لموجب. هيبقى 3 زائد 1. 3 زائد 1 اللي هي 4. 4 أس 2 اللي هي 16. تالت حاجة هنا معايا بيقول لي ضرب اسمة القوة التي لها نفس الأساس. معنى إيه؟ معنى إن أنا مثلا لو عايز أضرب 7 أس 2 في 7 أس 3، الضرب ده ليه قاعدة والاسم برضو ليها قاعدة. طب إيه هي قاعدة الضرب وقاعدة الاسم؟ بيقول لي لو عندي الأساسات متشابهة في الضرب، إيه اللي يحصل لما نيجي نضرب؟
في الضرب بنجمع الأسس. طيب في القسمة، هنا هنعمل ايه؟ هنعمل عكس الضرب، بنطرح الأسس. مش فاهم برضو يا مستر. تعال نشوف أول مثال كده. بيقول لي ايه؟ بيقول لي 7 أس 2 في 7 أس 3. خلي بالك هنا الأساسات متشابهة، هنا الأساس 7 والأساس 7. طب هنعمل ايه؟ هنجمع الأسس. 7 أس 2 في 7 أس 3 هتبقى 7، ونجمع الأسس هيبقى 2 زائد 3. طب 2 زائد 3 دي كام؟ دي 5، هتبقى 7 أس 5. طيب تعال نشوف اللي بعديها. بيقول لي 5 أس 8 على 5 أس 4. هنا الأساسات برضو متشابهة. طب هنعمل ايه في الأسس؟ دي قسمة، قلنا في القسمة بنطرح الأسس. طب تعال نطرح الأسس كده. هيبقى 8 ناقص 4. 8 ناقص 4 كام؟ 4. هيبقى 5 أس 4. طيب هنا 3 أس 5 في كام؟ يديني 3 أس 10. أنا هنا عايز أحط الأساس 3 أول حاجة عشان يبقى الأساسات متشابهة كده ويطلع لي نفس الأساس برضو 3. طيب 5 في هنا عايزين نضرب، قلنا في الضرب بنجمع الأسس. 5 بقى زائد كام؟ يدينا 10. 5 زائد 5. ممكن طريقة تانية يا مستر؟ ممكن تقسم ده اللي هو الناتج 3 أس 10 على 3 أس 5. وقلنا في القسم هنطرح الأسس، هيبقى 10 ناقص 5 يدينا برضو 5، يبقى 3 أس 5. طيب هنا عايز اجيب الناتج اللي هنا. بيقول لي ايه اللي اقسمه على 8 أس 2 يساوي 8 أس 3. هنا يعتبر عايز اجيب المقسوم. احنا قلنا خدنا في ابتدائي طالما عايز تجيب المقسوم هنروح جايين عاملين ايه؟ ضاربين الناتج في المقسوم عليه. اضرب الناتج في المقسوم عليه كده، 8 أس 3 في 8 أس 2 ونطلع الناتج. قلنا في الضرب هنجمع الأسس، هيبقى 3 زائد 2 اللي هي كام؟ 5، هيبقى 8 أس 5. طيب هنا نفس الكلام. ايه الرقم اللي اضربه في 4 أس 3 يدينا 4 أس كام؟ أس 5. انا هنا عايز اجيب برضو الرقم اللي هنا فوق. ممكن نقسم 4 أس 5 على 4 أس 3. طب 4 أس 5 على 4 أس 3 في القسم هنعمل ايه؟ هنطرح الأسس. 5 ناقص 3 2، فهتبقى 4 أس 2. بس 4 أس 2 دي مش موجودة في الاختيارات يا مستر. 4 أس 2 دي اللي هي بتساوي كام؟ 4 أس 2 دي اللي هي 4 في 4 يبقى يساوي 16. يبقى الناتج بتاعي اللي هو 16. بيقول لي أوجد ناتج كل مما يأتي في أبسط صورة. تعال نجمع بس كده القواعد اللي احنا خدناها النهاردة. قلنا أول حاجة لو الأس زوجي هنشيل السالب. طب لو الأس فردي هننزل السالب. طيب لو في الضرب، بنجمع الأسس. طيب في القسمة، نطرح الأسس. طيب هنا مثلا عندي أول مثال بيقول لي 8 أس 4 في 8 أس 6 على 8 أس 3 في 8 أس 5. أول حاجة دول كده بينهم علامة ايه؟ دول بينهم علامة في. طيب طالما ما بينهم علامة في قلنا في الضرب بنعمل ايه؟ بنجمع الأسس. طيب تعالى نجمع الأسس كده، فهتبقى 8 هتفضل زي ما هي، ونجمع 4 زائد 6 اللي هي كام؟ 10. تمام. طب تحت في المقام هنعمل نفس الكلام، بينهم علامة في، فهناخد أساس زي ما هو ونجمع الأسس. 3 زائد 5 يدينا 8. جميل. طيب كده دول بينهم علامة ايه؟ بينهم علامة قسمة. طيب احنا قلنا في القسمة هنعمل ايه؟ هنطرح الأسس. هياخد الأساس برضو زي ما هو ونطرح الأسس. 10 ناقص 8 2، يبقى 8 أس 2 دي بكام؟ 8 أس 2 دي ب64. ممكن طريقة تانية يا مستر؟ في طريقة تانية. طب ايه هي الطريقة التانية؟ انا هاخد اساس واحد زي ما هو والم الاسس كلها مرة واحدة، اللي فوق بنفس الاشارة واللي تحت بعكس الاشارة. يعني ايه؟ يعني اي حاجة في البسط خدها بنفس الاشارة بتاعتها. الاربعة دي اشارتها موجب فهنزلها بالموجب 4. نفس الكلام الست اشارتها موجب فهخليها موجب 6. طيب اللي تحت دول اعكس اشارتهم. التلاتة هنا بالموجب فهخليها بالايه؟ بالسالب، يبقى -3.
هنا نفس الكلام، الخمسة دي بالموجب فهخليها بالايه، بالسالب، ونطلع الناتج. تعال نجمع الأس ونطرحها. 4 زائد 6 10، 10 - 3 7، 7 - 5 2، فيبقى 8 أس 2. نفس الكلام فوق اللي هي قالت لي 64. تعال نشوف المثال التاني كده. بيقول لي 4/5 أس 7 على 4/5 أس 5 في 4/5. هنا دول بينهم علامة على، فهنعمل ايه في الأسس بتاعتهم؟ الأسس دي هنطرحها، فيبقى 4/5 هننزل الأساس زي ما هو. هنعمل ايه في دول؟ هنطرحهم. 7 - 5. طب والفي دي، الفي دي بقى كده هنعمل ايه؟ هنجمع الأس. طب ده معلوش أس يا مستر. قلنا أي حاجة ملهاش أس تبقى أس كام؟ أس 1، يبقى -1، ونطلع الناتج. هيبقى 4/5 الكل. 7 - 5 كام؟ 7 - 5 2، 2 - 1 يبقى 3. هيبقى 4/5 الكل أس 3. طيب 4/5 أس 3 دي هوزع الأس، يبقى 4 أس 3 على 5 أس 3. طيب هو 4 أس 3 بكام؟ ممكن حاجات ما تعرفهاش فنطلع على الآلة. 4 أس 3 مثلا 4 في 4 ب16، و4 في 16 ب64، أو ممكن على الآلة يبقى 4 أس 3 يساوي 64 على 5 أس 3. عملناها مرة قلنا ب125، يبقى 64 على 125. مثال رقم 3 بيقول لي -3 أس 6 في 6 أس 7 على 6 أس 5 في -3 أس 3. أنا هنا عندي إيه؟ أنا عندي هنا كذا أساس. في الأساس عندي 3، وفي هنا الأساس 6. الأساس 6 والأساس -3. طب هنعمل إيه في الأساسات دي؟ أول حاجة هحل -3 مع -3، والستة مع 6، بمعنى هنحل دول مع بعض والاتنين دول مع بعض. طيب تعال نبدأ نحل. هنا بيقول لي -3 أس 6، وهنا -3 أس 3. أول حاجة ببص على الأس ده زوجي ولا فردي؟ الأس هنا زوجي. أول حاجة هيشيل السالب، هتبقى 3 أس 6. طيب هو 3 أس 6 على -3 أس 3. هنا الأساس فردي ولا زوجي؟ الأساس فردي، فهينزل الإيه؟ السالب، فهتبقى -3 الكل. 6 و3 هنا بينهم علامة إيه؟ علامة اسم، يبقى هنطرح الأسس. 6 - 3 3، هيبقى -3. هنطرح الأسس، هيبقى 6 - 3 3، في هننزل الأساس التاني اللي هو مين؟ الست. وبرضه هنعمل في الأسس بتاعتهم هنطرحهم، هيبقى 7 - 5 2. هطلع ناتج دي وناتج دي. أول حاجة السالب هيفضل ولا هيتشال؟ هنا أس فردي، فالسالب هيفضل زي ما هو. 3 أس 3 بكام؟ 3 أس 3 اللي هي 27، في 6 أس 2. 6 أس 2 اللي هي 6 في 6 ب6 ونطلع الناتج. هضرب -27 في 36، ممكن نعملها على الآلة. 27 في 36 يساوي 972، فالناتج هيطلع -972. تعال نشوف المثال رقم 4. بيقول لي -6 أس في x أس 3 على -x أس 5 في -x أس 2. أنا أول حاجة هنشوف الأسس. لو الأس زوجي هيطير السالب زي ما قلنا، فهنشيل السالب ده عشان الأس عندي هنا زوجي. الأس هنا فردي فهينزل السالب زي ما هو. الأس هنا زوجي فهيطير برضو ليه السالب. وهنلم الأساسات. قلنا اللي فوق دول هنضربهم، هيبقى x أس 6 في x أس 3 هيدينا x أس 9. هنجمع الأسس على أول حاجة هنا السالب هيفضل زي ما هو قلنا سالب x. هنعمل ايه في الأسس دي؟ هنجمعهم برضو، هيبقى 5 - 2 اللي هي 7 يساوي. هنعمل ايه في الأسس كده؟ الأسس دي هتطرح، فهيبقى
الأسس دي هتطرح فيبقى سالب إكس أس كام؟ 9 ناقص 7 2، فهيبقى سالب 2. هنا الأس بقى زوجي فهيطير السالب، هيبقى إكس أس 2. في عندي الأسس الصفرية والأسس الصحيحة السالبة. إيه هي الأسس الصفرية والأسس السالبة دي؟ الأسس الصفرية دي اللي هي مثلا لما يجي يقول لي 5 أس صفر، في عندي قاعدة بتقول لي أي حاجة أس صفر تساوي 1. بمعنى 5 أس صفر دي بواحد، أي حاجة هكتبها حتى لو إكس مثلا أس صفر هتساوي كام؟ هتساوي 1. فالخمسة أس صفر دي بتساوي 1، ما عدا الصفر هو أس صفر. صفر أس صفر ده غير معرف. طب لو عندي هنا مثلا أس بالسالب زي مثلا 2 أس سالب 3. 2 أس سالب 3 دي لو عايز أطلع ناتجها، اعتبر مثلا إن أنت بتطلع 2 أس 3. 2 أس 3 بكام؟ 2 أس 3 اللي هي 8. طيب يبقى 2 أس سالب 3 يطلع لي بكام؟ 2 أس سالب 3 يطلع لي تمن. بشقلب التمانية وتبقى 1/8. 2 أس 3 ب8. 2 أس سالب 3 بكام؟ ب1/8. بنجيب لها المقلوب بتاعها. طيب تعال نشوف أول مثال كده بيقول لي إيه. سالب 2 أس سالب 3. أول حاجة الأس فردي ولا زوجي؟ الأس ده فردي فهينزل السالب، السالب ينزل زي ما هو. طيب 2 أس 3 بكام؟ 2 أس 3 ب8، فهيبقى 1/8. طب ليه 1/8؟ عشان الأس بالسالب. طيب هنا نفس الكلام. طب دول بينهم علامة في. احنا قلنا في الضرب بنعمل ايه؟ بنجمع الأسس. طب اجمع الأسس كده يلا. 2 هتفضل زي ما هي، وهيبقى 4 زائد سالب 2. الزائد ملوش لازمة، فهيبقى 4 ناقص 2 اللي هي 2. 2 أس 2 ب4. تعال نشوف هنا. قلنا دول في القسمة هنعمل ايه؟ هنطرح الأسس، فهتبقى 5 أس سالب 2 ناقص، عشان بنطرح، ناقص كام؟ ناقص سالب 3. سالب 3. أول حاجة قلنا هنا إن سالب في سالب دي بإيه؟ بموجب، فيبقى سالب 2 زائد 3 يساوي 1، فهتبقى 5 أس 1 اللي هي بالخمسة. هنعمل هنا نفس الكلام، هنزل الأساس زي ما هو اللي هو 6 ونلم الأسس. قلنا اللي فوق بنفس الإشارة واللي تحت بعكس الإشارة. هيبقى سالب 3 نفس إشارتها، موجب 5 سالب 2 هيساوي. تعال نطلع الناتج بتاع دول. هيبقى سالب 3 زائد 5 يدينا 2. 2 ناقص 2 يساوي 0، هتبقى 6 أس 0. واحنا لسه قايلين إن أي حاجة أس 0 بكام؟ أي حاجة أس 0 بواحد. هنا نفس الكلام، هنزل الأساس اللي هو الخمسة ونجمع الأسس برضو. 5 أس 3 هتبقى 3 تفضل زي ما هي، ودي برضو بنفس إشارتها سالب 2. قلنا اللي تحت بنعكس إشارته، سالب 1 فهتبقى موجب 1. 4 هتبقى سالب 4 يساوي. هنزل الأساس زي ما هو ونطلع الناتج دول. 3 ناقص 2 1. 1 زائد 1 2. 2 ناقص 4 هيدينا سالب 2. وقلتلك عشان تطلع الناتج دي اعتبر ان انت بتطلع 5 أس 2 عادي وشقلبها. 5 أس 2 بكام؟ 5 أس 2 ب25، فهتبقى 1/25. آخر مثال معايا إكس أس سالب 4. هنزل الأساس زي ما هو الإكس ونجمع الأسس، هتبقى سالب 4 سالب 3. قلنا هنعكس إشارة الأسس اللي تحت، بدل سالب 2 هتبقى موجب 2 موجب 1. ونطلع الناتج. سالب 4 وسالب 3 هيبقى سالب 7. سالب 7 وهنا دول 3، سالب 7 زائد 3 يدينا سالب 4، فيبقى إكس أس سالب 4. خلي بالك إن دي أنا لو عايز أخليها بالموجب
ممكن انزلها تحت في المقام. احنا قلنا اي عدد صحيح مقامه ايه؟ 1. طب انا لو عايز اخليه الاس بتاعها بالموجب، مش هقلبها، تبقى 1 على اكس اس 4. كده انا خليت الاس بتاعي بالموجب. وبكده تنتهي الحصة بتاعتنا، ويا رب تكون استفدت، وان شاء الله اشوفك في الدرس الجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.